مرحبا بكم في القناة ديالكم تعلم الرياضيات. في هذا الفيديو ان شاء الله غنقدم لكم التمرين الثاني حول درس الجداء السلمي لو برودوي سكالير مستوى الاولى بكالوريا. اذا التمرين البداية ديالو كتعطينا ان لو بلان est muni d'un repère orthonormé direct OIG، يعني المستوى منسوب لمعلم متعامد ممنظم مباشر OIG. On considère les points A 1 ناقص 1 B ناقص 3 C 3 1. Bien, la première question. Montrez que ABC est un triangle rectangle en A. يعني بين بأن le triangle ABC est un triangle rectangle en A. إذا باش نبينو أن ABC est un triangle rectangle en A كاين دو ميثود، وحدة طويلة شوية وحدة قصيرة. اللي طويلة هي خصنا نحسبو المسافة AB ونحسبو المسافة AC ونحسبو المسافة BC ونديرو بيتاغور réciproque. Ou bien غادي نجيو لو برودوي سكالير puisque le triangle غيكون قائم الزاوية triangle rectangle, ça veut dire que les deux vecteurs AB et AC sont orthogonaux. Orthogonaux, c'est-à-dire que le produit scalaire est nul. Donc, je vais dire là, غنجي نصايب إحداثيات AB. Donc, AB غندير moins 3 moins 1. Moins 3 moins 1, 3 moins 1. Donc, AB, الإحداثيات ديال AB هي ناقص 4. بالنسبة ل AC هي 3 moins 1 moins 1. Donc le vecteur AC les composantes ديالو هي 2. الآن غندوزو لو برودوي سكالير AB fois AC. برودوي سكالير اش كنديرو بطبيعة الحال قلنا إلا كان U هو x y ou v x prime y prime, alors u v produit scalaire uv هو x x prime plus y y prime. إذا في هذه الحالة غندير ناقص 4 مضروبة في 2، غناخد الأوفسول من هنا ونضربو في الأوفسول بلس 4 مضروبة في الأورتوب وغتعطيني moins 8 plus 8 qui est égal à 0. Puisque le produit scalaire est égal à 0, alors ça veut dire que les droites AB et AC sont perpendiculaires. Donc ABC est un triangle rectangle en A. السؤال الأول كيبان très simple. ندوزو للسؤال الثاني. Soit C l'ensemble des points de coordonnées x, y qui vérifie l'équation x carré plus y carré moins 4y moins 6 égale à 0. السؤال اش كيقول في الأول montrer que C est le cercle de centre oméga 0,2 et de rayon grand R égale à racine de 10. donc حنا شنو غنديرو هنا؟ غناخدو هاد l'équation غنحاولو من خلال هاد l'équation نلقاو هاد لا فورمول هادي x moins a au carré حيت عطاونا بأنه c'est un cercle plus y moins b au carré égale à r carré. يعني خصني نلقى أن هاد ال a راهي 0 وهاد b هي 2 و ال r هو راسين دو 10. مزيان، راه دابا نبداو غناخدو x carré plus y carré moins 4y moins 6 égale à 0. دونك في هاد الحالة شنو غنديرو؟ غادي نجيو دابا هادو راه مرتبين، غنخلي هادي x كاري بوغ هادي غناخد هاد 4 كي نديرو سابقا ديما كناخد 4 كندير لها لا موتي ديالها كتعطيني 2 هاد لو ريزولتا خرج ليا او كاري هو 4. دونك غنجي هنا وندير y كاري موان 4y ايكال هاد موان 6 غادي تكتب هنا 6. هاد الكات اللي غنزيد هنا غادي نزيدو هنا وغتولي x كاري بلس هنا شنو غتولي؟ هادي غتولي متطابقة y moins 2 لو تو au carré égale à 10. يعني شوف شنو خرجت ليا x غنكتبها x moins 0 au carré، الأخرى غنكتب y moins 2 au carré و 10 غنكتب جذر 10 au carré. إذا هادي هي هادي. دونك سي اللي هو l'ensemble des points qui vérifie هاد l'équation et
le cercle de centre oméga اللي هي 0 2 هنا 0 هيا 2 كيكون الموان كناخد غير هاد العدد كيكون البلس كناخد لو موان ديالو لوبوزي ديالو اي دو rayon R égale racine de 10. Bien. السؤال الآخر vérifie que C est le cercle circonscrit au triangle ABC. اش كتعني السيركل circonscrit؟ كتعني الدائرة المحيطة بالمثلث. ملي كيكون عندك واحد الدائرة وعندك واحد المثلث محاط بهذيك الدائرة، إذا لي بوان A B et C خصهم يكونوا كينتميو لهذيك الدائرة. إذا le cercle pour vérifier que C c'est le cercle circonscrit au triangle ABC, c'est-à-dire que le cercle C il passe par les trois points A et B et C. إذا حنا شنو خصنا نديرو؟ خصنا دابا هنا في هاد الحالة نديرو لي ديستانس. غادي نخدمو أوميغا A وخصنا نحسبو أوميغا B أوميغا C. كنبدا بعدا بلي فيكتور باش تجينا عملية سهلة. أوميغا A كون فيكتور، أوميغا A يعني غناخد 1 موان 0 اللي هو 1 1 moins 0 هو 1 moins 1 moins 2 هو moins 3. Donc la distance oméga A هي la racine de 1 au carré زائد ناقص 3 au carré هي racine de 1 plus 9 هي racine de 10 اللي هي petit r. Donc في هذه الحالة اش كتعني؟ أن A appartient le cercle C. نمشي عاوتاني نحسب أوميغا B. أوميغا B Oméga B, donc 0 moins moins 3 هي 3 و 2 moins 3 هي moins 1. وغنجي هنا نحسب دابا أوميغا B هي لا غاسين ديال اش؟ ديال هاد 3 أو كاري زائد هاد موان 1 أو كاري اللي هي لا غاسين دو 9 بلس 1 اللي هي غاسين دو 10 اللي هي الار. وبما أن حسبت من أوميغا لو سونتر لو بوان وخرج لي الشعاع معناه أن لو بوان إل أبارتيان أو سيركل. دابا غنمشي نحسب لو فيكتور اوميغا سي. اوميغا سي يعني 0 موان 3 سي موان 3 والاخرى 2 موان 1 سي 1. دونك اوميغا سي هي لا غاسين دو موان 3 au carré plus 1 au carré هي لا غاسين دو 9 plus 1 هي لا غاسين دو 10 اللي كتساوي r. دونك في هذه الحالة سي كذلك كتنتمي لسي. إذا نعاودو نشرحو مزيان. Le cercle circonscrit au triangle معناه le cercle qui passe par le point A et B et C. والدائرة عندنا مركزها أوميغا والشعاع ديالها هو جذر 10. دونك خصنا فين ما حسبنا المسافة من أوميغا الأ خصنا نلقاو جذر 10 أوميغا البي جذر 10 أوميغا سي جذر 10 باش نعرفو بأنه لي بوان كاملين كينتميو للدائرة. دونك لو سيركل C, c'est le cercle circonscrit au triangle ABC. Maintenant, la question c'est écrire une équation cartésienne de la tangente T. D'abord, T, واحد la droite, اللي هي tangente au cercle C, fin au point A. Donc, هنا غادي نعتبرو C. حنا عرفنا أن C, c'est le cercle de centre oméga 0,2 و le rayon ديالو racine de 10. بغينا نبينو بأنه لا دغوات بغينا نقلبو على ليكواسيون كارتيزيان دو لا دغوات تي اللي هي طونجونت لو سيركل اون ا. بيان سور هاد لو ا رحنا برهنا عليه سابقا وقلنا بان ا il appartient à C. puisqu'il appartient à C donc كاينه طونجونت وحده qui passe par A ou tangente le droite وحده اللي qui est passé par A ou tangente le cercle C. مزيان. دابا السؤال شنو هو ايكواسيون كارتيزيان؟ حنا كنعرفوا الا بغينا اون ايكواسيون كارتيزيان اشنو كيخصنا؟ كيخصنا ان بوين اي ان فيكتور نورمال. انا لو بوين هاي لا دروات تي اللي باغي ليها ليكواسيون هاهي il passe par A. لو بوين ا عندي و ا كاين عندي الاحداثيات ديالو مزيان. نورمال ملي غنجيبو ان فيكتور نورمال هو هذا اوميغا ا هو هذا اوميغا ا سوا اوميغا ا ولا ا اوميغا. دونك دابا غادي نبدا نصايب بعدا الاحداثيات ديال اوميغا ا عاد نعطيو الفكره. هنا غنبداو باوميغا ا باغ اكزومبل. اوميغا ا هو ا موان دونك 1 موان 0
oméga A يعني بدا ب A 1 moins 0 moins 1 moins 2 il y a moins 3. Alors d'abord oméga A est un vecteur normal à la droite T. Pourquoi? Car T est tangente à C en A. بما أن T tangente C في A معناه أن oméga A c'est un vecteur normal هذا. Et la droite T passe par le point A. Les coordonnées ديالها هما 1 moins 1 moins 1. إلا عقلتو كنا في البروبريتي باش كنصايبو ليكواسيون إلا كان عندنا ان بوان اي ان فيكتور نورمال كنديرو ا فاكتور دو اكس موان اكس ا بلس بي يكريك موان يكريك بي موان يكريك ا عفوا اتيكال ا زيرو. هاد ا بي شنو هما؟ هادو ديال الفيكتور نورمال غنخدمو بهادو و اكس ا و يكريك ا هو لو بوان. دونك نجيو نيشان غنصايبو دابا ليكواسيون غنديرو 1 فوا x moins 1 غنخدم الاوفسول هاهي a اوفسول x a اوفسول غير هذا ديال لو فيكتور وهذا ديال لو بوين عاوتاني ديال لو فيكتور ديال لو بوين. انا غندير موان 3 فاكتور دو x بلس 1 ايكال ا 0. دابا غنملتيبلي تعطيني x moins 1 موان 3 x موان 3 كي تيكال ا 0. لا هنا y 1 fois x moins 1 moins 3 fois y plus 1 égale à 0. X moins 1 moins 3x moins 3y moins 3 égale à 0. Donc l'équation il y a x moins 3y moins 4 égale à 0. Voilà. Donc l'équation de la tangente T au cercle C au point A est a pour équation x moins 3 y moins 4 égale à 0. وباش نتأكدو منها غير نتحققو غادي نشوفو ان لو فيكتور نورمال اللي كيبان ليا من ليكواسيون هو 1 موان 3 ها هو هذا نيت اللي انا اشتغلت به. و لو بوان ا 1 موان 1 الا درت هنا 1 ودرت هنا موان 1 غتعطيني 1 بلس 3 4 موان 4 0. دونك ليكواسيون ديالي صحيحه. مزيان دابا غناخدو لا دروات دلتا ديفيني باغ هاد ليكواسيون. ما نساوش ان راه عندنا واحد لو سيركل عندنا 3 بوين. لا كيستيون مونطري كو لا دروات دلتا اي طونجونت او سيركل سي. هنا ملي كيكون عندنا ان سيركل و لا دروات طونجونت لو سيركل شنو كنديرو دابا هنا؟ ما طلبوش مني باش نقلب على لو بوين دانترسيكسيون، لا قال لي انا غير مونطري كو لا دروات دلتا اي طونجونت او سيركل. باش نعرف بان لا دروات دلتا اللي رسمت هنا اللي طونجونت او سيركل سي خصني نحسب غير المسافه بين اوميغا ولا دروات هاد المسافه. وبالنسبه لي انا شنو خصني الاوميغا هو عندي ديال لو سيركل وعندي لو غيون اللي غنحتاج هنا باش غنكومباري عند لو غيون ها هو وعندي ليكواسيون ديال لا دروات ها هي. دونك كلشي متوفر. اذا في هذه الحاله شنو غندير؟ غنجي نحسب لا ديستانس دو اوميغا ا دلتا. اش كنديرو لا فالور ابسولي لتحت الفوق لا غاسين لتحت. الفوق كنكتبو ليكواسيون غير هاد ليكواسيون 3x بلس y بلس 8 نحيدو الزيرو ما تنكتبوش كنعوضو x وكنعوضو y بالاحداثيات ديال اوميغا 0 2 ها هي 0 2. دونك 3 فوا 0 بلس 2 بلس 8. دونك هي تعطينا نكتبو هنا 3 فوا 0 بلس 2 بلس 8. لتحت غنديرو لو فيكتور نورمال ديال هذا. دونك عندي هنا 3 1 هاو ان فيكتور نورمال ديال دروات دلتا 3 1. دونك انا غندير 3 au carré plus 1 au carré qui est égal هنا تخرج لي la valeur absolue de 10 sur la racine de 10. donc c'est 10 sur la racine de 10. إلا ضربت في جذر 10 الفوق غتخرج لي جذر 10 جذر 10 على 10 اللي هي la racine de 10. وهاد la racine de 10 c'est le rayon du cercle puisque la distance من المركز من لو سونتر ديال لو سيركل لا دروات دلتا كيساوي الشعاع ديال لو سيركل alors دلتا est tangente à C.
مزيان. هذا سؤال غير بين بأنها طونجونت. Déterminer une équation cartésienne de la droite D qui passe par oméga et perpendiculaire à delta. دونك نخرجوا للسيركل ديالنا سي وغناخدو دلتا. حنا عرفنا بانها الي طونجونت للسيركل سي. انا قالك ديتيرميني اون ايكواسيون دو لا دروات دي كي باس باغ اوميغا. دونك غدوز من هاد الاوميغا هادي و بيربونديكولير لدلتا. انا لاحظوا بان مره كندير بعض الاشكال اللي خصكم هكا ديروا بعض الاشكال. الدائره غير الوسخ، الدائره، المستقيم، العمودي، الموازي الى اخره، باش كتبقى تعرف باش تشتغل. دابا شنو بغينا نحددوا اون ايكواسيون كارتيزيان دو لا دروات دي هذه اللي عطاونا جديده كي باس باغ اوميغا. ها هي باس باغ هاد الاوميغا و بيربونديكولير لمن لدلتا، بيربونديكولير لدلتا. مزيان. انا نعاود عندي دي اون دروات. باش نلقى ليها ليكواسيون ديالها خصني ان بوين ان فيكتور نورمال. مزيان. دونك بوغ لو بوين راه باينه باس باغ اوميغا، ها هو عندي ما عنديش مشكل معاه. لو بوين اغلبيه تيكون. دابا ملي غنجيب هاد لو فيكتور نورمال، ان فيكتور نورمال لو دي تيكون داير بحال هكا ولا بحال هكا. لاحظتو كيدير بحال هكا. دونك ان فيكتور نورمال ا دي كيبان بانه سي ان فيكتور ديريكتور دو دلتا. دونك غنجي هنا لدلتا وغناخد منها ان فيكتور ديريكتور. حنا كنعرفو الا كانت ليكواسيون ا اكس بلس بي ايكغيك بلس سي ايكال زيرو، دونك عندي موان بي ا هو لو فيكتور ان فيكتور ديريكتور. دونك في هاد الحاله غادي نجي وناخد دلتا باش نكتبها بعدا. ليكواسيون ديالها هي 3 x بلس y بلس 8 ايكال ا زيرو. دونك الا خديت u دو كوردوني موان 1 3 غنقول بانه سي ان فيكتور ديريكتور دو دلتا. الا خديت هاد الفيكتور اللي هو سميتو u جبتو من ليكواسيون موان 1 3 موان 1 3 عقلوا عليه موان 1 3 هذا كيتسمى ان فيكتور ديريكتور دو دلتا. و دلتا بيربونديكولير دي. الوغ هاد الاو اللي هو ديريكتور ديال دي ديال دلتا، لاحظوا بانه كيكون اش نورمال. او اي ان فيكتور نورمال ا دي. اذا هنا لقيت ان فيكتور نورمال. وكنعرفوا كذلك بانه دي باس par le point oméga de coordonnées 0 2. Donc dans ce cas صافي عندنا دي كي قلنا الا بغينا نقلبوا على ليكواسيون كارتيزيان ديال دي اش خصنا ان بوين ها هو عندنا، خصنا ان فيكتور نورمال. وهذاك لو فيكتور نورمال جبناه ان فيكتور ديريكتور دو لا دروات دلتا حسب ليكواسيون. دابا غادي نجيو غادي نكتب نيشان، غادي ندير موان 1 فوا اكس موان 0 بلس 3 فوا y موان 2 ايكال 0. هادي منين جبتها؟ جبتها من ليكواسيون. كناخد الاوفسول ديال النورمال كنضربو في اكس موان الاوفسول لو بوين عاوتاني الاورتوب مع الاورتوب. دابا غادي ندير النشر غتعطيني موان اكس بلس 3 y موان 6 ايكالا زيرو. نقدر نرتبها شويه نقادها في الاشاره تعطيني اكس موان 3 y بلس 6 ايكالا زيرو. هذه ليكواسيون كارتيزيان ديال لا دروات دي. مزيان. دابا قال لي ديتيرميني لي كوردوني دو بوين اش انترسيكسيون دو دلتا اس سي. دابا اسمع اش قال لك حدد لي نقطه التقاطع ديال دلتا وديال سي. دونك انا بغيت نقطه التقاطع ديال دلتا و سي اش خصني ندير؟ خصني نخدم بدلتا، ها هي ليكواسيون، ونمشي ليكواسيون ديال سي نخدم بها وندير عمليه ديال التعويض باش نلقى احداثيه لو بوين اش. ولكن هنا قال لي ديدويغ دائما عندها واحد الفكره ان ديدويغ كتعني رجع للسؤال السابق ولا جوج الاسئله السابقه، يعني من استنتاجات. مزيان. اذا هنا شنو كنعرفوا بان دلتا الي طونجونت او سيركل، هذه وحده، و دي il passe par oméga ou perpendiculaire le delta. Alors le point d'intersection ديال delta و C ديال الجوج راه هو le point d'intersection
ديال دي وديال دلتا. دونك غنجي هنا ونكتب h de coordonnées x y appartient à c inter delta si et seulement si h de coordonnées x y il appartient à d inter delta. علاش؟ لان ملي كنقولوا بانه واحد لا دروات طونجونت لواحد لو سيركل، معناه انه راه كناخذوا لا بيربونديكولير لا دروات كي باس بار اوميغا وداك لو بوين ديال تمس. هكذاك. دونك في هذه الحاله سي اي سولومون سي غتعطينا هنا جوج ديال لي زيكواسيون. ليكواسيون دو دي هي موان اكس بلس 3 y moins 6 égale à 0 و l'autre ديال دلتا راه هي مكتوبة 3x زائد y زائد 8 كتساوي 0. دونك هنا غندخلو في الحل. غالبا غادي نحاولو نخليو الثانية وغنحاولو نضربو هادي في 3 ونجمعو. غنضربها في 3 غتولي موان 3x بلس 9y موان 18 إيكال 0 سي سولومون سي. هنا غتبقى 3x زائد y زائد 8 كتساوي 0. هنا غادي نحاولو نجمع هادو غتعطيني 8y لا 10y هنا ناقص 18 مع ناقص هي ناقص 10 كتساوي 0 سي اي سولومون سي. غتعطينا هنا 3x زائد y زائد 8 كتساوي 0 وهنا y غتعطينا 10 على 10 هي 1 سي اي سولومون سي. ال y كيساوي 1. دونك هنا 3x كتساوي ناقص 8 ناقص y يعني ناقص 8 ناقص 1 هي ناقص 9. دونك في هذه الحالة خرجت ال y هي 1 و ال x هي ناقص 9 على 3 هي ناقص 3. دونك لو بوين h الإحداثية ديالو هما x y يعني لو بوين لي كوردوني ديال لو بوين h انترسيكسيون ديال دلتا و ديال c هو ناقص 3 1. هذه هي الطريقة باش نلقاو. ولا بغينا نتأكدو ممكن انجاز اخر ناخدو الانترسيكسيون ديال لا دروات دلتا مع لو سيركل سي ونعوضو وغتخرج لنا واحد ليكواسيون دو دوزيام دوغري. غنديرو ليها دلتا غتخرج دلتا نول 0 وغادي نحسبو غيخرج لنا حل واحد اللي غيخرج هو ناقص 3 وغنعوضوه. هادي الا كنا كنقلبو على الاكس يخرج ناقص 3 وغنعوضوه باش يعطينا الاورتو هو 1 وغنلقاو بان اش دو كوردوني موان 3 1. نمرو الآن السؤال الآخر. Soit déprime une autre droite qui est définie par l'équation cartésienne suivante x moins y plus 4 égale à 0. La question posée, petit a, montrer que déprime coupe C en deux points EF. يعني بين بأن الديبريم كتقطع الدائرة C في جوج نقاط مختلفة. هنا خصنا نعرفو هاد الجملة هادي كتعني الوضع النسبي، مكتعنيش حدد E و F. هذيك ديتيرميني او اف لي كوردوني او اف حتى كيقول لي ديتيرميني، اما دابا قال لي غير il coupe يعني كاين 3 كا. حنا باش نعرفوا كيفاش كنجاوبوا الوضع النسبي كنحسبوا لا ديستونس من لو سونتر ديال لو سيركل اوميغا لا دغوات باغ اكزومبل دي وكنشوفوا لا ديستونس شحال كتساوي كنقارنوها مع لو غيون. الا كانت كبيره على لو غيون با دانترسيكسيون دونك ما كاينش انترسيكسيون. الا كان كنقولوا لونسومبل فيد. الا كانت كتساوي الشعاع كنقولوا بانه لا دغوات لي طونجونت ان سول بوين دانترسيكسيون ان بوين. وإلا كانت صغر من الشعاع تنقولوا دو بوين دانترسيكسيون. مزيان. دونك انا باش نعرف هنا غير بان دي بريم كوب سي اون دو بوين سي تري سامبل. غنحسب دابا لا ديستونس اونتر اوميغا لو سونتر ديال لو سيركل اللي هو 0.2 اي لا دغوات دي بريم. لا دغوات دي بريم اللي عطاوني راه ديفيني باغ ليكواسيون ديالها ليكواسيون. هاي دونك انا كنجي كندير لا فالور ابسولي الفوق ولتحت كندير لا غاسين كاري. نبدا بالتحت. لا غاسين كاري ديالاش كنجي كناخذ ان فيكتور نورمال من هنا اكس مسبوق ب 1 الاي مسبوق بموان 1 دونك كنجي كندير 1 او كاري بلس موان 1 او كاري والفوق تندير ليكواسيون ديالها اللي هي اكس
موان إيكغيك بلس 4. هاد الزيرو ما نكتبوش، ولكن نعوض نكتب إكس و إيكغيك كنعوض الإكس حيت بغيت الأوميغا نخدم بالأوميغا، كنعوض الإكس بهاد الزيرو ديال الأوميغا يولي زيرو موان ونعوض هذا بالجوج ونكمل. دونك غنكتب دابا 0 موان 2 بلس 4، يعني كنكتب ليكواسيون بلا ما نكتب الزيرو وكنعوض اكس ايكغيك باحداثيات هاد لو بوين اللي مكتوب هنا. النتيجه الان غتخرج ليا 2 لا فالور ابسولو دو 2 سور راسين دو 2 حيت 1 بلس 1 هي 2. من بعد تخرج ليا 2 سور راسين دو 2. فاش غادي نضرب الفوق في الراسين غتولي راسين دو 2. 2 راسين دو 2 سور 2 هي راسين دو 2، وهاد راسين دو 2 راه صغر من راسين دو 10. وبما ان خرجت ليا لا ديستونس بين اوميغا و دي بريم صغر من الشعاع، الوغ سي كوب دي بريم اون دو بوين. اون دو بوين نسموهم او اي اف. مزيان. السؤال بي ديتيرميني ماتنون لي كوردوني دي بوين او اف، يعني خصنا او نعرفو شنو هما لي كوردوني ديالو و اف شنو هما لي كوردوني ديالو. شنو هو او و اف؟ هما لي بوين دانترسيكسيون ديال من ديال لا دغوات دي بريم و ديال لو سيركل. مزيان. اذا في هذه الحاله شنو غنديرو؟ سابقا اللي عقلتو في السؤال اللي قديم كنا باش نلقاو لانترسيكسيون لي كوردوني ديال لانترسيكسيون ديال لا دروات ديال لا طونجونت مع لو سيركل، ما نديروش هاد الطريقه اللي غنديرو دابا. خدمنا بلانترسيكسيون ديال دو دروات لان كانت واحد الدروات بيربونديكولار. دابا اش غنديرو؟ غادي نجيو نديرو مثلا غنخدمو بلو سيستيم. لو سيستيم اللي هو اكس موان ايكغيك بلس 4 إيكالا à 0، والاخر هذا ديال من هذا ديال لا دروات دي بريم، وهنا اكس كاري بلس إيكغيك كاري موان 4 إيكغيك موان 6 إيكالا à 0. هذا ديال سي. دونك دابا شنو غندير؟ غالبا غادي نجي ليكواسيون ديال لا دروات وغنحاول نكتب اكس اون فونكسيون دو إيكغيك ولا إيكغيك اون فونكسيون دو اكس. مزيان. غنكتبو حنا إيكغيك اون فونكسيون دو اكس. إيكغيك en fonction de x هي x plus 4. علاش؟ باش ملي نعوض هنا يبقى لي المجهول هو x. دونك غنجي دابا غادي نجي عندي x كاري بلس y كاري ناقص 4 y ناقص 6 كتساوي 0. هذا x كاري غنخليه، y كاري راه غنعوضو y غنعوضوه ب x زائد 4 لو تو كاري ناقص 4 فوا عاوتاني y فوا x زائد 4 ناقص 6 إيكالا 0. دابا غنحاول نبسط x كاري، هذه متطابقة تخرج ليا x أس 2 زائد 8 x زائد 16 ناقص 4 x ناقص 16 ناقص 6 كتساوي 0. أنا تخرج ليا جوج x كاري، هاهي مشاو هادو. 8 x ناقص 4 x هي 4 x، 16 مع 16 مشات بقات ناقص 6 كتساوي 0. غنعمل بالجوج وغنختزل بالجوج غتولي اكس كاري زائد جوج اكس ناقص 3 كتساوي 0. هنا خصنا نفهمو واحد القضيه. هنا خرجت لي معادله من الدرجه الثانيه بمجهول اكس. دونك انا في الحقيقه ملي كتخرج لي كندير دلتا. دونك دلتا سواء كتكون بوزيتيف ولا نيجاتيف ولا نول، يعني اما موجبه ولا سالبه ولا منعدمه. ولكن بالنسبه لي انا في هذه الحاله بما ان خرجوا لي دو بوين، دونك خصها تخرج لي دلتا، خصها تخرج لي بوزيتيف باش تعطيني جوج د الحلول، وهذوك جوج د الحلول غيعطيوني لي دو بوين. دونك ملي غنجي نحسب دابا دلتا، غنحسب دابا دلتا غتعطيني جوج او كاري ناقص 4 في 1 في ناقص 3 اللي هي 4 زائد 12 اللي هي 16. اذا هذه المعادله تقبل جوج د الحلول، سواء x ايكال نسميوه x1 x2 موان بي يعني ناقص جوج زائد جذر 16 على جوج على جوج اللي هي ناقص جوج زائد 4 على جوج اللي هي جوج على جوج اللي هي 1، والاخرى ناقص جوج ناقص جذر 16 على جوج اللي هي ناقص جوج ناقص 4 على جوج اللي هي ناقص 3، 1 ناقص 3. مزيان. دونك هادو خرجوا لي لي زيكس
x1 هو 1 x2 هو موان 3. يعني الحلول هادو كيمثلوا؟ هادو كيمثلوا الافاصيل ديال او وديال اف. واحد مثلا نعتبروه ديال او وناقص 3 ديال اف. دونك اش غندير دابا؟ لقيت الاكس، دابا هادشي غنهزو وغادي نرجع لهاد ايكغيك كتساوي اكس زائد 4. عندنا ايكغيك 1 غيولي هو اكس 1 بلس 4، يعني هو 1 بلس 4 اللي هو 5، و ايكغيك 2 هو اكس 2 بلس 4 اللي هو موان 3 بلس 4 اللي هو 1. اذا في هاد الحالة لي بوين دانترسيكسيون او اف. دونك ناخد 1 كأوفصول نربطو بالايكغيك 1 5. دونك النقطة الأولى ديال التقاطع بين الدائرة ولا ضروات دي بريم هي او واحد 5. الأخرى غنمشي ناقص 3، ناقص 3 فاش عوضت هنا عطاتني 1. إذا les coordonnées des deux points d'intersection ديال la droite D' avec le cercle C d'équation اللي عنده هاد l'équation هما les deux points E et F. E de coordonnées 1 5 و F de coordonnées moins 3 1. مع السلامة.